السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكالعادة احييكم بفيديو جديد. بس لحظة، انت ليش ما تقول عمور يحييكم بفيديو جديد؟ انت مو مهم. مافيا. انا مو مهم، حبيبي، انا اسف جدا واعتذر. تقدر تكمل. عوالي. انا اخوكم عموري يحييكم بفيديو جديد. اخواني اعزائي في كل مكان، التحدي بكل بساطة، انا راح اختار شخص وهذا الضعيف راح يختار شخص. مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي. بهذا التحدي يا اخوان عندنا 8 تحديات، الي 4 ولهذا الضعيف 4. كل شخص من عندنا راح يختار لون في كل تحدي، بعدين راح نجمع النقاط ونشوف منو الفايز. وطبعا اني انشب لك، انا راح افوز. نشوف يا فاشل. عوفوكم من هذا الفاشل. قبل لا ندخل لا تنسى تدعمنا ب like يا عزيزي المشاهد. اعزائي ما لكم علاقة بهذا التعبان، لا تنسون الاشتراك بالقناة وايضا تفعيل زر الاشعارات. جاهزين؟ انطلقنا. كي بدأ التحدي يا اعزائي المشاهدين، وانا طبعا اختار اللون الاصفر. okay let's go. يلا يا لون الاصفر لا تفشلني وي هذا الفاشل. يلا okay لحد هنا بداية جميلة. بدأ هنا قام يمضرط، هنا قام يمضرط. استعجل اخي، استعجل فدوى لقلبك. يلا حبيبي، يلا يلا. اي اعتقد هالمرحلة الاخيرة. okay حلو. يلا هلا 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 هلا. ولا خرب اي wow. اي ولك. اي ها اي ها وقعت. لا خرب. يلا هاي توقع، هاي هسه، هاي هسه، هي. يا اخي انثولت، انثولت. okay ها yes. يا ايش قد بعد؟ وحده بعد، وحده ولك، بعد وحده. استعجل استعجل. اي ايش قلت لك يا فاشل؟ ملك التحديات. دوري قادم، لا تستعجل على السحلة. okay حبايب قلبي، بدأ التحدي الاساطير طبعا اللي مثلي انا. okay يلا بالاصفر. يلا okay بداية جيدة. حلو حلو. روح روح. okay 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 okay. يلا يلا يا اخي يلا لك يلا. ابو الاحمر راح يفوز، ابو الاحمر راح يفوز. لا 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 ارجوك، لا لا ما اريد من البداية. اي ابو اصفر. اي هلا هلا هلا. اي بعد وحده، بعد وحده، بعد وحده، بعد وحده، بعد وحده. okay خلينا نشوف. okay حلو. روح ماشيين بالكروكه صارت لزقه. جيب. روح روح، ما اريد اخسر امام هذا الفاشل. روح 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 يا اخي، هذا النفاخ ما يخلص. اي yes. okay حبايب قلبي، بما انه هذا الفاشل فاز، حاليا احنا متعادلين في النقاط، الى نقطة والي نقطة. و let's go على التحدي الثاني، ولكن لازم نختار منو راح يبدي التحدي. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. let's go على التحدي الثاني، وطبعا مع اللون الاحمر هذه المرة. okay حبايب قلبي، بدأ التحدي الثاني. let's go. يلا يا حبيبي الاحمر، انا كل فخر وثقة بك اننا سوف ننتصر على هذا الفاشل الضعيف جدا. شوف البداية، لاحظ البداية، بس لاحظ البداية ايش قد اسطورية. okay انطلق انطلق. okay لحد هنا تمام، حلو متقدمين. okay كمل كمل، روح انطلق. okay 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 okay، وصلنا للنهاية، وصلنا للنهاية. استعجل. لا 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 لا، هاي لك استعجل، لك استعجل، لك استعجل، استعجل الله عليك، استعجل، استعجل الله عليك، استعجل الله. اي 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 هلا هلا اي اي. الله لا يوفقك. اتعلم من الاساطير يا ولد. okay حبايب قلبي، بدينا التحدي الثاني، وان شاء الله نفوز ونتقدم على هذا الفاشل طبعا. okay، انطلق ايها اللون الاحمر. شوف انت بس لاحظ سرعة اللون الاحمر هلا من اول ضربة روح، ولكن انا خاف انه تخدعنا البدايات وانه حماس البدايات فقط، وبالاخير ننجلد، وان شاء الله لا. let's go ايها الاحمر، حلو، روح الان، انت ثابت، جيد، استعجل، حلو حلو حلو، لحد الان تمام، حلو، okay، الله يطيح حظك ابو الاحمر، ابو الاحمر راح نخسر، ابو الاحمر راح نخسر، ابو الاحمر راح نخسر، ابو الاحمر لا تشمت بي هذا الضعيف، ابو الاحمر، ابو الاحمر، ايه، ها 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 ها، ها. قبل لا نذهب الى التحدي الثالث، انا عندي سؤال واحد فقط، انت ابو شخه؟ انا بس عندي سؤال واحد، انا اختار لون، انت تختار نفسه، اني اخسر انت تخسر، اني افوز انت تفوز، انت ايش عندك وياي؟ شوف يا عزيزي، انها طرق الاساطير التي نستعملها لكي نفوز وننرفز الخصم. ماشي يا ابو صماخ؟ okay حبايب قلبي، بدينا التحدي الثالث الاسطوري طبعا. هنا حاليا هم بناء، okay يعني مسابقة عمال بناء، تمام. هيا ايها اللون الاصفر، وان شاء الله تفوز طبعا، انا كل امل وثقة بيك انه ولو مرة نتقدم على هذا الضعيف جدا جدا جدا. okay تمام، هاي الاشكال هنا لازم يحطونها على نفس الشكل. okay، سبانة، شاكوش، تمساح، منشار، حلو تمام. okay يلا بالاصفر، يلا بالاصفر، يلا يلا. okay هنا شنو؟ okay هنا يصبغون اللوحة، حلو حلو حلو. يلا استعجل استعجل استعجل، اي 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 اي، طيب حظه، اي اي اي، هلا. okay روح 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 روح، yes. شلونك يا ضعيف؟ بعد قلبي. okay حبايب قلبي، بدينا التحدي الثالث لمعادلة هذا الضعيف جدا. انطلق ايها اللون الاصفر. طبعا هو يقول انه انت تقلدني، لا حبيبي، العظماء لا يقلدون الضعفاء طبعا. let's go ايها الاصفر، ان شاء الله نفوز يعني طبعا، لان بس انا خايف ليش ما اعرف. Okay ابو الاصفر، okay روح انطلق نحو الانتصار ارجوك. okay حلو تمام، ما يخالف ما يخالف، انت تستطيع انت تستطيع. اي اي اي، بقى 3، بقى 2، بقى 2، استعجل، ثول حتى الثول، استعجل. Okay، لحظة الصمت، لحظة الصمت. Yes yes yes. شبيك رحمة الدين؟ Okay حبايب قلبي، وصلنا الى المرحلة النهائية والتحدي الرابع. هذا التحدي راح يبين منو الفايز ومنو الخسران. حاليا انا عندي نقطتين وهذا الفاشل عنده نقطتين، فلذلك هذا التحدي الاخير. جاهزين؟ Let's go. Okay حبايب قلبي، بدأ التحدي الاخير. Let's go ابو الاصفر. Okay كل امل وثقة بيك ان شاء الله نفوز في هذا التحدي مع هذا الفاشل. Okay طبعا، ابو اللون الاحمر او الوردي، وردي شنو؟ ابو اللون الماروني هو صاحب اللون الاصفر. انطلق. شوف حتى هنا أنا متقدم. Okay روح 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 وانا بظهرك. الله عليك، خلينا نفوز بهذا التحدي. الله عليك، خلينا نفوز بهذا التحدي. Okay لحد الان احنا متقدمين في بضع خطوات. Okay تمام، وين راح يروحون؟ حلو بالمسبح. هلا حتى هنا متقدم، حتى هنا متقدم، حتى هنا ما يصير اطفي الكاميرا. بس استعجل. لا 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 لا. أبو الأصفر انطلق أيها الأصفر، أنت ملك أيها الأصفر. قبل كل شيء لازم اتذكر انه هاني اشجع ابو اللون الاحمر، والاحمر فاشل ثم فاشل ثم فاشل، وان شاء الله نفوز. okay حبايب قلبي، بدا التحدي الاخير. يلا بالاحمر، let's go. استعجل ارجوك، ارجوك، من كل قلبي جاي اشجعك من كل قلبي. الحبال غس غس، ما حد سمع، ما حد سمع. الحبال الصوتية سوف تتوقف. ارجوك ارجوك ان تنتصر، يعني ان تنتصر. قمت احكي بالفصحى واحكي بالجلفي وخطت علي، خل اسكت احسن. Clusters, 250 each. They're throwing screws. So many pops. Who's gonna get there? اعتقد راح نخسر. Oh man. Oh. انا شايف هذا الفيلم. Get all yellow's down. شايف النهاية. No. انت بالاصفر ما تخسر. Who's gonna get there? ابو الاصفر ما تخسر. انت تعبت، انا تعبت، خلاص خلاص. Oh dear. خلاص، راح انسحب، خلاص. Someone. ما اعتقد اكمل، لا لا، حتى ما اريد اشوف. Red. فزت، اني فزت يا فاشل. بروح امك، لا بروح امك، بروح امك، لا بروح امك.